في زمن لا يطلق فيه الرصاص ولا ترى الطائرات، هناك حرب أخرى تشن في الطبيعة، حرب لا تصدر صوتا ولا تعلن موعدا. زلزال في مكان آمن ومطر يهطل حيث لا يتوقع. فهل أصبح الطقس سلاحا؟ اليوم نفتح أكثر الملفات سرية في القرن 21. حرب الطقس. منذ عقود كان الطقس يعتبر من أكثر قوى الطبيعة استحالة للتحكم، ولكن مع تطور العلم والتكنولوجيا بدأت تظهر مشاريع غريبة تحمل أسماء رمزية، مثل هارب ومشروع العصف الذهني المناخي. مشاريع تدعي بعض الدول أنها للبحث العلمي، بينما يقول آخرون إنها أسلحة بيئية تهدد استقرار الكوكب بأكمله. مشروع هارب ما هو ولماذا يثير الشكوك؟ يقع في ألاسكا بعيدا عن الأنظار مجمع ضخم مليء بهوائيات ضخمة. يعرف هذا المشروع باسم هارب، برنامج الشفق النشط عالي التردد. تقول الحكومة الأمريكية إنه مخصص لدراسة طبقة الأيونوسفير، لكن علماء مستقلين وبعض السياسيين يشككون في الأمر. لماذا؟ لأن هذا المشروع الذي يمكنه إرسال ترددات عالية إلى الغلاف الجوي قادر نظرياً على تسخين مناطق ضخمة من الغلاف الجوي وخلق تغييرات في التيارات الهوائية والتأثير على سحب المطر وربما النشاط الزلزالي. هل يمكن أن يكون هارب هو الزناد الخفي وراء بعض الكوارث المناخية؟ حوادث غريبة وظواهر غير مفسرة. في عام 2010 ضرب زلزال قوي جزيرة هايتي، ثم تبعه زلزال مشابه في تشيلي، وفي نفس العام أبلغ عن وميض أزرق غريب في السماء قبل ثوان من الزلزال. هذا الوميض تم ذكره من العديد من شهود العيان في عدة كوارث حصلت في الأعوام القليلة الماضية، مثل زلزال تركيا. هل كانت مجرد مصادفة أم إشارة لحدث صناعي؟ في 2020 هطلت أمطار غزيرة فوق مكة المكرمة في يوم صيفي مشمس، رغم أن التوقعات الجوية كانت تؤكد جفافا تاما. فهل كانت تجربة للتحكم بالمطر أم بداية لمرحلة جديدة من المناخ السياسي؟ من يملك الطقس يملك السلاح. في عام 1977 وقعت أكثر من 60 دولة على معاهدة دولية لمنع استخدام تقنيات تعديل البيئة في الحروب. هذه المعاهدة تعني أن بعض الدول كانت تفكر فعلا في استخدام الطقس كسلاح. فتصور أن دولة ما تستطيع غمر محاصيل أعدائها بالأمطار لإتلاف الزراعة، أو إرسال موجات حر قاتلة لخلق جفاف، أو حتى زلزال يضرب العاصمة دون ترك أي أثر. إن حرب الطقس ليست خيالا علميا، بل مشروعا حقيقيا تم اختباره جزئيا. رأي العلماء بين الإنكار والتحذير. بعض العلماء يرون أن هذه الادعاءات غير علمية، ويقولون إن الظواهر المناخية المعقدة لا يمكن التحكم بها بهذه الدقة. لكن آخرين مثل العالم نيك بيجيتش كتبوا كتبا كاملة عن قدرة هارب على خلق طقس اصطناعي. ووفقا لوثائق مسربة، فهناك تمويل فعلي لمشاريع تحاكي الزلازل في المختبرات. نحن اليوم نعيش تحت سماء قد لا تكون طبيعية كما نظن. إن كانت هناك يد خفية تعبث بالغلاف الجوي، فمن الصعب أن نعرف متى ستضرب أو من التالي في القائمة. في عالم يستخدم فيه كل شيء كسلاح، لم لا يكون المطر أو الزلازل أو حتى الرياح أداة للحرب؟ يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم: بسم الله الرحمن الرحيم. حتى إذا
أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. في شرح هذه الآية الكريمة يخبرنا المولى سبحانه أنه في نهاية الزمان سيكون البشر قادرين على التحكم بمقدرات الأرض حتى يقضي الله أمره. في النهاية والله أعلم نعيش آخر الزمان بكل فتنه وأحداثه ومعاركه. وبما أنكم شاهدتم هذا المقطع فهذا يعني أنكم لازلتم على قيد الحياة، وأن الله سبحانه أعطاكم فرصة ثمينة لا تعوض لتعودوا إليه وتستغفروا وتنفضوا عنكم ذنوب الدنيا وهمومها. وأما هم فليصنعوا ما يشاءون فلن يصنعوا إلا ما قدره الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. شاركونا آراءكم في التعليقات ولا تنسوا الاشتراك في الصوت الفريد الوثائقية ليصلكم كل جديد. دمتم في أمان الله. الصوت الفريد، عندما ينسج الصوت معنى الحرف.